ريشة وبندوشة وميلة تفهموا على الخدمة يتنقروا، عايشين ديما في les problèmes. كل عشية كاينة قضية تسطح بلية يتلايموا عليها الجيران. في الباطي ما داير بحيرة مخليهم في حيرة، ما على بالوش واش حاب يدير. ريشة حياتها ماشي سعيدة، تعس فيها مفيدة اللي منها دايما نتغير. ما شفتش باندو؟ Normalement كان هنا هداوين، قال لي عس la terrasse نروح نشوف الدار نعاود نولي. شوف انني مزروبه، نخلي لك امانه ونروح. اذا قضيان اني هنا، واذا كلام تقوليه له normalement ما نشفاش. علاه يا عمي يزيد مازال ينفع فيه الكلام خويا؟ خلاص. واش هاد الامانة؟ نقول له يماك راهي مريضه، يا تلحق يا ما تلحقش. ما يلحقش. صبر باندو حتى نقف العام باه تتزوج، ما تشوفيش فيا العديان. واختك مفيدة هذيك قول لها والله ما نسمح لك، عند ربي ما نسمح لكش. بصح امك عجوزه كبيرة سامحتها، وحوايجي يا باندو صدقهم على حياة مسكينه. وبشرى باندو راهي matérialiste وتموت على الدورو، بالك تغويك باندو. مرتو راهي مريضه. راهي في حاله. الحمد لله يا ربي. ربي يعرف لي مني مدى المرض. وعلاش يماك واش دارت باش مرضت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي كيف كيف، هذيك حاجة وهذيك حاجة. وبعد ما ماشي مريضه يعني مريضه لاباس عليها، ديناها للطبيب قال لك عندها شوية ظهر برك يعني يسطر، وهبط لها شوية للكلاوي، الطيحه نشف، البنكرياس هذاك قال لك تكمش، والكبده شكوا فيها مقيسه. بصح الله يبارك راهي تنط كالقرد من جهة لجهة. ريشه فطني. ريشه راني خارج نقضي برك ونرجع. كاش ما نقضي لك من غير ال tisane. مالا جيب لي شوية كروفات وشوية merlan وفخذ محمر بالروز والبطاطا، اذا كفاوك الدراهم والصرف اللي يبقى لك. اي جيب لي شوية حب الملوك وتفاح ودلاعه وانجاص. وفي طريقك جوز على بوفاريك جيب لي شوية شربات. نقول لك حاجة. واش لو كنا نتبادلوا les rôles؟ انا نموت وانتي هاي 100,000 اللي بقات لي روحي اقضي بها واش حبيتي. وما قالكش يعني باش مريضه ماشي بالخبيث؟ انا اللي مريض مرض الخبيث والستوت والنفاق والسراق والنمام والفتان. ايوا دورك ترتاح مرتي. ها هاكي هادو ضربه ضربه. بادو. ما فرحتني في حياتي ما فرحتني في موتي. انت موتي وانا نقعد 10 سنين وانا نخلص في الكريدي تاع الكروفات تاعك، هكذا sûr ما نتزوجش. يا اخي واحد كيجي يموت يقولوا له واش حاب تاكل كوجبه اخيرة. يا ريشه هذاك ال criminel اللي يديوه بزعما باش يعقبوه الحبل المشنقه، mais انت عندك la grippe برك. ريشه. الا كان كش ما درتي وسلكتي من الدولة واليوم ناض ضميرك صارحيني. انت كي تمرض انا ما نسخسر فيك والو. انت تعرقيني بالزعتر والبركوك صحار وتقولي لي نوض، الرجالة راهم يخدموا نهار وليل وانت قاعد لي لهنا كي نافسه في الدفا. خلاص ما نسحق والو، كرهتني. اقعد معايا بركة باندو. Non jamais اقعد معاك انا، حبيتي تعديني باش نموت معاك؟ انت خبيثة وما فيكش الامان. حكمي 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 كي موتي وحدك اختي، انا ما نموتش. عمي يزيد المدامة مريضة في حالة مسكينة، وصاحبي مراد اللي مولف نشتكي له عنده مدة ما بانش خلاص. روح ندقدق على الباب تاع دارو مغلوقة. ما بالك مرته تباعت. Normalement مرته تباعت. ايه هام لعبوا لي بصاحبي. نسيت شرات الدار. انت جبتها خلات عليك. عمي يزيد شوف راني هنا، كاش ما تحتاج par exemple تمنشر فيها ولا كاش ما تشتكي منها ولا باندو راهو هنا ما يخطيكش. لا لا من نهار مرضت ولا غير مرضنا معاها، كل دقيقة جيبوا لي كروفات، جيبوا لي كتف محمر، جيبوا لي حبل ملوك، ما فهمتش واش ندير. جبتوا لها الشربات تاع بوفاريك؟ هذيك اللي جبت الاولى. عرفتها. اسمع شوف، نوض نوض وجبد السماعة نتاع مراد اللي راك مخبيها. وش بك يا راجل؟ اخزي الشيطان، هبلت. ايه المراة موجده طابله تاع العسا وهي مازال ما ماتتش. ابا باهي ابا هادو برك اللي دخل مسلم عليكم هو تاني. جوزي لي نسيبي نسلم عليه. اهلا الحاج، واش راكم لاباس؟ مرحبا مرحبا. ما تقوليش برك بلي ما تعشاوش عندنا اليوم. ايه ريشه على بالك قضات من كل خير، سير على جالكم. ايه جابت الكروفات، جابت ال merlan، حتى حب الملوك وشراتو. ايه على بالي ما كانش على بالي، بصح هي تصيبو هذه جيت تفهم معاها الدوخ. بابا مرحبا بكم مرحبا بكم. ايه بابا قول لي غير الخير يا اخي كي جيتو. توحشتوني بركة، يتوحشكم الخير. إيه. الحاج اي راحت تجري برك مسكينه، مزروبه يتحمر وتجمر. ايه ريشه اغسلي الفاكهة مليحة، surtout حب الملوك باباك ويتشهيه. ايه مرحبا رواحوا. هيا صح، فكي روحك برك مع باباك صحتي. بابا وراك يا مراد وراك، الماء يجري من تحت رجليك وانت على خبر. كنت نهار كامل انت تجيب في الخبار، نهار كامل انت تسبيوني في الناس. كي وصلت ليك يا خويا ها.